ولا ما عرض الزمر، غادي الدري يزيد يتازم. هاد الحيوانه كتبت لها اختي البارح بشويه، الله يرضي عليك اختي لما مسحي هاد الفيديو بلا ما نديرو شي اجراءات قانونية معاك. الدري يلاه جمعناه بزز ما كتفهمش. حتى انا الصباح كتبت لها اختي الله يرضي عليك مسحي هاد الفيديو بلا ما تسخسخي راسك معنا تسخسخينا حتى حنا معاك في المحاكم. الله يرضي عليك لما مسحي الفيديو اختي. والناس سينياليوها، باغي نطلعوا على ظهور الناس يا الحيوان، على بحال هادي اللي دايرة لا تخليني نبدا نعاير في سميتو، راه حيوان قسما بالله الا حيوان، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والسيد امو ميته ما كاملاش 3 ايام، السيدة جالسة مسخوط امو، الحيوان قسما بالله الا حيوان وحق الله. حشومه حشومه حشومه. وعطى الله الاخبار علاش طلعي ليه، عطى الله. وكتبي الدري مقصح، كتبي الدري خارج ينسي، وعباد الله والرحمة شوية الرحمة. حشومه حشومه بزاف. ما بقاتش الانسانية، واو ما بقاش القلب. تقي الناس، تقي في الناس الله، ولا تقي الله في الناس، ولا ما عرفتش غنقول لك. سينيالي والله يرضي عليكم، انا خليت لكم القناة في ال screen، اخبار ما اخبار حصرية ما الزمر حيوان. سمحوا لي على هاد سميتو، ولكن راه دابا شي دابا خوتي عازة ما اش غنقول لكم. انا كنقول لكم شي، انا دابا اللي عاير يعايرني ما مسوقاش. خوتي امانه من عند امي، واللي قاسهم راه اش غنقول لكم. كنت كنعجز على راسي وكنت في تركيا، ولكن دابا انا في المغرب، المحكمة حدايا، كلشي حدايا. في تركيا كنت كنقول غندير وكالة لبابا وغادي يتابعهم وغيتجرجر معايا بابا ويطلع ويهبط. دابا انا جالسة لكم هنا في المغرب، لهادو اللي كينوضوا لخوتي ولا ما كيقولوا لا عندهم جنازه لا عندهم موت لا نرحموهم شوية لا والو، انا لكم بالمرصاد. الشي اللي عايرني كاع ما غاديش ندافع، ولكن اللي خوتي قيسهم ما غنتساهلش معاه. انا كنقولها وانظرت اللي عليا درتو، كتبنا لها البارح بالاداب، كتبت لها اليوم بالاداب. الله يرضي عليك اختي مسحي الفيديو. انا علمت، انتم شاهدين. السلام عليكم ورحمة الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بصراحة هذا ماشي العنوان اللي كانت كاتبه هاد مولات القناة، ها هو العنوان اللي حطاتو كنزه دابا وكتقول.